البعض يسأل: هل يجب علي أن أنوي في كل ليلة لصيام اليوم التالي في شهر رمضان، أو تكفيني نية واحدة عن الشهر كله، كل شهر رمضان بنية واحدة؟ المشهور عند الفقهاء هو كفاية النية الواحدة عن شهر رمضان، ولكن أبين وجه الاختلاف في هذا الموضوع حتى يسهل هضم الفكرة أو هضم الرأي الشرعي الموجود في هذه المسألة. هل شهر رمضان كله يعتبر عبادة واحدة، كتلة واحدة، أو لا، هي عبادات متفرقة، كل يوم هو عبادة؟ لو قارناه بعبادات أخرى مثل عبادة الصلاة أو مثل عبادة الحج والعمرة، هل هو شبيه للصلاة أو هو شبيه للحج والعمرة؟ لأننا في الحج والعمرة مثلا النية نكررها أو نستحضرها في كل عمل من الأعمال، فعندنا مجموعة كبيرة من الأعمال. أولا نحرم من الميقات، فعندنا نية الإحرام من الميقات، أحرموا للعمرة. بعد ذلك إذا وصلنا إلى البيت نقول أطوف حول البيت 7 أشواط، نية الطواف. ثم إذا أردنا أن نصلي الركعتين نقول أصلي الركعتين، ننوي نية صلاة الركعتين. فكل شيء هو عبادة. وبعدين إذا رحنا الحج ننوي نية الوقوف بعرفات، بعدين الوقوف بمزدلفة، وبعدين نية رمي الحجار، وهكذا الأعمال كلها. السعي إلى نية والتقصير له نية. هل الصيام هو مثل الحج كل يوم بحاجة إلى نية كما أن هناك كل عمل بحاجة إلى نية، أو هو شبيه إلى الصلاة؟ الصوم شبيه إلى الصلاة، فالصلاة أنت تنوي نية واحدة من البداية، وبعدين تؤدي جميع أجزاء الصلاة وجميع الأركان بتلك النية. يعني أنت تنوي نية واحدة فقط، بس بعدين أنت مو بحاجة إلى نية للقراءة ونية للركوع ونية للسجود ونية للقعود ونية للقيام، هذا كل من أنت بحاجة إليه. فإذا هل هي نية واحدة للصوم كالصلاة، أو عدة نوايا إذا صح التعبير لكل يوم نية كما هو الأمر في الحج أو في العمرة؟ يقول الفقهاء لا، هو نية واحدة من الليلة الأولى من الشهر، ينوي بأنه يصوم هذا الشهر كله قربة إلى الله تعالى. هنا بعض الفقهاء أيضا وبعض العلماء والمفسرين استشهدوا بالآية الكريمة التي قالت: ومن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن شهد منكم الشهر. شهد مو يعني بمعنى شاهد الهلال، لا، الشهود هنا في مقابل الغيبة، يعني غاب عن الشهر أو لم يحضر الشهر، الشهادة والحضور. فهو يكون حاضرا إذا حضر البلد ولم يكن مسافرا، فإنه يجب عليه الصوم. فمن شهد منكم الشهر فليصوم، يعني كأنه هو كتلة واحدة، عبادة واحدة، مرة واحدة. ولهذا قالوا بكفاية النية الواحدة من بداية الشهر من الليلة الأولى منه، وتكفيك لكامل شهر رمضان. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم قبول الأعمال، وصلى الله وسلم على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين.